السلام عليكم، السلام راح عليكم. أشرح راح لك أشرح لك برنامج الرسم كريتا. برنامج طبعا كريتا. تختار طبعا أول شيء تختار أول الصورة شيء المفروض الصور المفروض ترسمها ترسمها حسب مالتك حسب مالتك الرسم، يعني حسب الرسم، يعني حسب السايلنت اللي عندك. السايلنت اللي عندك. مثلا هسه أني مثلا طبعا هسه أنا طبعا أنصحكم بهذا أنصحكم الموقع. طبعا أنت بهذا أي الموقع. موقع طبعا أنت أي موقع تختاره بكيفك، بس تختاره هذا بكيفك، الموقع بس هذا الموقع بيه سكتشات فيه حلوة سكتشات حلوة تقدر تختارها. تقدر المهم تختارها. بعد ما المهم تختار بعد ما الصورة من تختار أي الصورة من مكان أي مكان أو يرسلها أو لك صاحبك، يرسلها لك صاحبك، المهم اختار المهم الصورة، اختار سهل الصورة، داونلود عندك سهل داونلود عندك بالحاسبة. بالحاسبة. أوكي، أوكي. ولنفرض هسه أنا ولنفرض اختارت هسه أنا الصورة اختارت عندي، الصورة ماكو أي عندي، ماكو مشكلة. أي مشكلة. فسويت لها داونلود فسويت لها الصورة داونلود عندي. الصورة هاي عندي. هاي الصورة، يعني هاي المفروض أنا الصورة أسوي يعني لها المفروض أنا أسوي داونلود. لها شنو داونلود. شنو هاي الصورة؟ هاي الصورة؟ ليش ليش جيد. جيد. خل أطبلها. خل أنا أطبلها. أحملها أنا أحملها بالداونلود بالداونلود سرقاها. سرقاها. أه... أه... بس لحظة بس سوري. لحظة سوري. بالكومبرست. بالكومبرست. عند عند الصورة. الصورة. هاي الصورة هاي الصورة نحملها. نحملها. حملت هاي الصورة، حملت هاي الصورة، قصيتها أني، قصيت أني بس هذا قصيت الجزء بس هذا منها الجزء الدرس. أنا منها كيف الدرس. أدرس؟ أنا المهم كيف أدرس؟ أجهز المهم صورة. أجهز المهم صورة. المهم أجهز صورة. أجهز صورة. لنفرض جهزت هاي لنفرض جهزت الصورة، هاي هسه أجي الصورة، أفتحها هسه أجي أفتحها بالبيانت بالبيانت وراح أجهزها من وراح لنفرض. أجهزها من لنفرض. قصيت قصيت الأريدة. الأريدة. قصيت الأريدة قصيت منها. الأريدة منها. أوكي، أوكي. يعني هاي يعني لنفرض هاي هيجي لنفرض قصيت هيجي الأريدة قصيت منها. الأريدة منها. وشنو وشنو سيفته. سيفته. سيفت الصورة اللي سيفت الصورة أريدها. اللي أريدها. هسه الخطوة هسه الجاية الخطوة شنو الجاية أسويها؟ شنو على أسويها؟ شكل على شكل على شكل على سكتش شكل سكتش أسويها. أسويها. شلون أسويها على شلون شكل أسويها على سكتش؟ شكل أكو سكتش؟ موقع. أكو موقع. طبعا هنا طبعا هواي هنا مواقع هواي مواقع حنا. حنا. اكو هواي اكو مواقع هواي مواقع حنا. حنا. من ضمن من هذا ضمن الموقع، هذا مثلا هذا الموقع، الموقع مثلا شنو هذا الموقع يسويها شنو على شكل يسويها على سكتش، شكل يعني سكتش، يعني او تخطيط بس. تخطيط بس. اوكي، اوكي، فنختار فنختار اليوز اليوز ايمج فروم ايمج يور فروم يور ديفايس. ديفايس. ندور وين ندور وين حاطها اني. حاطها اني. ادورها واختار ادورها انا حاطها واختار انا حاطها بالداونلود. بالداونلود. بالكومبرست. بالكومبرست. اوكي. اوكي. حاطها حاطها المهم يعني المهم يعني فد فد مكان. هي هاي مكان. هي الصورة هاي تطلع لك الصورة تطلع هنا لك هنا على شكل على سكتش. شكل قبل سكتش. تعطيها قبل شنو؟ تعطيها شنو؟ بس الدوخ بس نفسك الدوخ نفسك تعطيها تعطيها داونلود اور داونلود برنت. اور برنت. اوكي، تعطيها اوكي، داونلود تعطيها داونلود للسهولة. يا اما للسهولة. يا تحملها اما داونلود، يا تحملها اما شنو داونلود، يا تقول اما له شنو تقول له؟ كوبي ايمج. ماكو كوبي اي ايمج. ماكو مشكلة. اي مشكلة. اوكي، اوكي. هنا واضح. هنا لو اكو واضح. لو شيء اكو ما شيء واضح ما شباب واضح حتى شباب حتى اعيده. اعيده. اوكي، اوكي. واضح شباب ولا واضح لا؟ شباب ولا لا؟ زين، من زين، موجود؟ منو موجود؟ واضح، جيد. واضح، جيد. فنجي فنجي هسه هسه نجي على نجي على برنامج كريتا، برنامج نقول له كريتا، نقول له فايل فايل نيو. نيو. اوكي، نقول له اوكي، نقول له فايل نيو فايل نيو ونقول له ونقول له كرييت. كرييت. اوكي، تطلع اوكي، لنا تطلع هاي لنا هاي الباك الباك جراوند جراوند البيضة، يعني يطلع لنا البيضة، يعني صفحة يطلع لنا بيضة. شو صفحة نقول بيضاء. له؟ شو نقول له؟ نقول له نقول له كنترول بي كنترول بي بيست. بيست. نقول له نقول له اد اد اون اون مونيتور. مونيتور. اوكي، اوكي. اد اون اد اون مونيتور. مونيتور. ما قريتها ما عدل. قريتها عدل. اوكي، اوكي. المهم المهم تعطيه تعطيه هنا هنا بالايمج. بالايمج. تعطيه تعطيه ريسايز ريسايز كانفاس، مثلا كانفاس، تعطيه مثلا تعطيه 2000 2000 حتى بس تصير بس عندك تصير يعني عندك يعني مرتبة. مرتبة. في في 1400 1400 تطلع عندك. تطلع المهم عندك. في صورة المهم في صورة مرتبة حسب مرتبة حسب السايز. السايز. اوكي، اوكي، هسه شو تسوي؟ هسه شو انتبه. تسوي؟ انتبه. عندك على جهة عندك على اليمين جهة تلقى اليمين مكتوب تلقى مكتوب اللايرز، على جهة اللايرز، على اليمين جهة اليمين اللايرز. اللايرز. واكو واكو هذا هذا باك باك جراوند جراوند مكتوب، واكو مكتوب، واكو قدامها قدامها قفل. قفل. تدوس على تدوس القفل على يصير القفل يصير هيجي هيجي قراير، قراير، يعني يعني فاصل فاصل يصير. يصير. اوكي، اوكي. النوب شو تسوي؟ النوب من شو تسوي؟ من ينفتح هيجي، ينفتح من هيجي، يتوخر من هذا يتوخر القفل هذا عنه. شو القفل عنه. تسوي؟ شو النوب تسوي؟ النوب تجي تجي تسحب، تسحب، انتبه انتبه توخر وتوخر اول كفر شيء. اول شيء. تجي تسحبها تجي تخليها تسحبها اول تخليها شيء اول بالباك شيء جراوند. بالباك جراوند. كذا يكون كذا الصير يكون اول شيء، الصير اول شيء، ويكون الصير ويكون هيجي الصير عندك. هيك. تروح ترجع تروح بيضة. ترجع بيضة. تلقى هنا مكتوب تلقى هنا مكتوب اوباسيتي، اول اوباسيتي، او شفافية. اذا عندكم شفافية. عربي، بعدكم ما ادري عربي، ما عربي. ادري لا، المهم عربي. لا، المهم شفافية شفافية اوباسيتي. اوباسيتي. تقللها تقللها في في لدرجة انه لدرجة انه نشوفها. نشوفها. اوكي، لازم اوكي، نشوف لازم نشوف الصورة الصورة الخلفية. الخلفية. يعني بأي يعني اي درجة حسب درجة اللي حسب اللي تريده. تريده. اوكي، اوكي. انه انه بتسوي زوم بتسوي ان. زوم ان. بتسوي زوم تسوي ان، زوم انه ان. تجي انه تجي تحدد تحدد. شنو. شنو؟ تجي تجي تختار تختار القلم من القلم هنا من المناسب. اي المناسب. قلم اي قلم تختاره. تختاره. تريد مالت تريد مالت الويدث الويدث تغيره من تغيره هنا. من هنا. يعني يعني بانتبه. بانتبه. تختار تختار القلم ذا، القلم ذا، شوف شوف قلمك قلمك مثلا مثلا ضخم ضخم لنفرض. لنفرض. هسه اوكي هسه هنا اوكي القلم. هنا القلم. لنفرض صار لنفرض عندك صار عندك ضخم او ضخم شيء، او تجي شيء، تجي هنا هنا تقلل تقلل الويدث. الويدث. يعني يعني هاي هاي مثلا هيك مثلا هاي هيك
أو أزيده حسب. اوكي مثلا اوكي صار مثلا هو صار هو يخلي يخلي يعطي يعطي سيف سيف نيو نيو بروش بروش واعطيه شنو سيف. شنو شوف سيف. هسه صار شوف هسه عندي صار صار عندي شوية صار أثخن شوية أثخن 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 لو أثخن أثخن. لو أثخن. المهم المهم ونجي ونجي هنا هنا نقول له مثلا نقول له قللت مثلا هسه قللت هسه ونعطيه سيف ونعطيه ونعطيه سيف سيف. شوف ونعطيه ايش سيف. صار شوف صار هسه. هسه يعني مجرد يعني تعبي مجرد البروش تعبي البروش مالت الايمج مالت الايمج مالت مالت البيانت البيانت العفو العفو البيان البيان القلم القلم
اوكي المهم المهم تكمل شنو تسوي نسوي السكتش هذا السكتش هذا لين كملت حددته كله خلت شويه طوخه طوخه اوكي اوكي لين المفروض كملته المهم كملت هذا هيجي كله تكمله على على كيفك كيفك كله اوكي كله تكمله تحط كله اللون من هذا اللون تريد من هذا مثلا تريد اسود مثلا من اسود غير من اسود غير اسود اوكي تختار اللون تختار المهم كملته كله كملته بعد ما كله. كملت تسوي زوم اوت تسوي زوم اوت تشوفه كله تشوفه تلون كله عرفت كله تحدد عرفت تحدد شو تسوي شو انتبه تسوي انتبه تيجي على هاي تيجي على البينت لاير هاي البيست يعني جاي عن طريق البيست تسوي بعد ما حددتها كلها تتاكد منها تتاكد اول شيء اذا يعني تدوس على هاي العين شوف مكتوب عين هيك رسم مال يعني عين تدوس اذا شوفه كله محدد شوفه كله تمام متحدد شوف هاي تظهر وتخفي تظهر وتخفي اذا شفته كله تمام شو تسوي كليك ايمن شنو ريموف لاير اوكي ترجع النوع على الباك جراوند شو تسوي الاوباسيتي تسويها 100% يطلع عندك الرسم يطلع عندك الرسم من النوع ترجع على اليمين ترجع على هذا اللون تفتح يمك تليفون او شيء وتجي شنو وتجي مثلا الشعر هذا اللون الشعر هذا اللون تجي شنو تحط مثلا تختار من الوان هواي تختار مثلا اللون الجوزي هاي تختار اللون الجوزي وتظل شنو تلونه وهكذا انا كبر حجم الخط مثل ما قلت لا تلوين مثلا تلوين هذا رقم كبير تسوي كبر تصل بالتلوين ياخذ وهكذا تمام عندك هواية خطوط انواع يعني عفوا هذا اقلام انواع هواي تكمل الرسم طبعا هو مجرد شيء بسيط حتى يسهل لك الرسم إذا أكو سؤال سألوني بيه إذا ما أكو سؤال يعني هذا الطريقة إن شاء الله واضحة لكم ما بيها أي مشكلة طبعا من غير السايز تقدر هاي من السهولة غير السايز شوف السهولة غير السايز من هنا أكو سؤال عيني حسين أكو طريقة نطلع من خلالها الأقلام F6 هاي السهولة الأقلام F6 ما نجرب هذا يشتغل شو اسمه على مال الريكوردر ارقام من الاقلام كليك ايمن هم يصير كليك ايمن ذني الاقلام بالضبط 10 ذني للسهوله يعني شلون هوت كي يسموها للسرعه اوكي 10 زين هاي من هنا اللي يريد يختار يعني بسرعه تمام الاقلام مثلا هاي فرشه هيجي وهكذا تلون مجرد تمشي كل شيء تسوي اول شيء البوردر كله تكمله وتخفى الصورة تمام وتخفى الصورة والنوع تلون أي طريقة تلون كيفك الألوان موجودة عندك والأمور طيبة إن شاء الله أكو مشكلة شباب سؤال عندكم هاي من نعم نكبر تسمعني مو؟ أي نعم تفضل أحمد حسين تسمعني؟ أسمعك تفضل أقول لك نعم إذا أخلي الصورة بس ما أدري هسه بالفوتوشوب أنا مسويها أنا بس هي هم لايرات هاي إذا أخلي الصورة تمام وأخلي اللاير ثاني مفرغ وخلي اللاير المفرغ جوا الصورة يعني خلي الصورة اللي قدام بالواجهة ما تقبل يعني وأظل أقسم مثلا أحدد أكو تحديد ذكي بالأدوات مالت البرنامج أحدد مثلا الشعر أحدد الإيد أحدد هاي هو يحدد وحده وأجي من أصبغ ما يروح زايد هو يحدد الإيد أصبغها لون واحد أدوس كنترول ما أعرف صراحة ما أعمل فما أعرف إذا شيء بي لو لا بس يعني سويتها يعني صارت كلش مضبوطة ويعني بس للعلم يعني يكون الصورة فيكتور يعني بليكريتا ما سويتها؟ لا صورة فيكتور يعني ما فيها أنت مشتغلة بليكريتا ولا مشتغلة بليكريتا مش اشتغلت اشتغلت بليكريتا بس ما ضبطت عدل يعني ما متأكد منها بس شوف هاي الطريقة تنجح وياك لو لا والله ما مجرب يعني ما مجرب بس ترى اسهل واضبط اذا بس كنت حمله اشتغل بالالستريتر كون ما علم هو الموقع للعلم هذا الموقع هو يعطيك فيكتور هذا فري بيكي اللي اعرف هو شو اسمه عندي هو راح ينزل الالستريتر بس انا راح انزل الصوره شو اسوي الالستريتر عندي هو الالستريتر طبقات وفيكتور ما له علاقه انزل هو صراحه ما مشتغل انت شوف دربه
شوف شغله لو لا ما جربته بس يعني مو مشكله اذا جرب. انا ما مجرب صراحه، ما ادري اذا يصير هيك او لا. بس بالفوتوشوب ممكن، بالالستريتر ممكن. بالالستريتر فهو اصلا ما رسم يعني. بس هنا انا ما اعرف. ان شاء الله الالستريتر هو يصير. اي شوف والله انا راح اجربه اليوم بالليل نشوف. تمام. عيني واضح حسيت لو اكو مشكلتكم واجرب هاي الطريقه اذا صارت همينا اعطيكم خبر ان شاء الله. اوكي يعني واضح يعني. عاشت ايدك حبيبي. زين تدلع. بقيه تمام الامور. اذا تمام الامور انا ما عندي شيء بعد، وراح اوقف الريكورد.